درت une chanson على الحراقه هذه اللي نعالج فيها الظواهر هذه، كيفاش سميتها les kamikazes تاع البحر، parce que vraiment c'est du suicide وش راهو يصرا هكا. صح. وحاجه اللي نقولها، الله يحسن العون ان شاء الله. Exactement. Monsieur زاهي، انت ما غنيتش على الحرقة، بصح يعني le sujet يقيسك بزاف en tant qu'artiste، en tant qu'humain، en tant qu'Algérien. واش يعني رايك في هذا le sujet؟ Normalement sujet شباب، بصح واش نقول لك انا، الناس هذو اللي راهم يحرقوا ماشي باش يحرق، ما يقمرش يروح يقيس روحه في البحر ولا حاجه، وشنو يعرف كاش يروح، parce que علاه البحر واعر. وانا نسمع كل يوم، وخاصة واحد الوقت رانا في الناس حابة كاع تروح l'Europe، خاصة les jeunes. انا يحسن عاونهم les jeunes، parce que الله غالب، كثر ال chômage، كثر الخدمة ما كانش. وشنو كي يروح l'Europe، يروح l'Europe بطريقة تاع يعني كي ينظم روحه، ما يروحش يقيس روحه في البحر ويقول لك انا حراق، حاجة صعيبة بزاف. فهمتي؟ انت سافرت déjà في بابور؟ ما جاتكش يعني في صغرك ولا؟ اسمحي لي، انا ضد هذا الشيء على كل حال، بصح راني مع les jeunes هذا. انا واحد كي ما يلقاش الخدمة هنا نقول له ما تروحش تقتل روحك، يروح بطريقة نظام، هذا مكان، parce que l'Europe واعرة، و l'Europe كان ما تروحش بحاجة métier في يدك ما يستقبلوكش وحده، فهمتي؟ بلادنا هنايا كما يقول لك تستر عيبنا، ورانا في بلادنا، وان شاء الله ربي يجيب الخير. زي شرايتي معنا، انا نهضر على les jeunes، ومعنا justement عندنا زوج حرقوا وعاشوا اللحظة تاع الحرقه. مرحبا بكم، مساء الخير عليكم. معنا احمد ومروان. لو كان تلخصونا شوية واش عشتوا وعلاش ثاني حرقتوا، يعني وشو السبب اللي خلاكم هكا تريسكيو بحياتكم وتخليوا العائلة ديالكم؟ مروان. حرقنا انا وصاحبي في 2013، تحكمنا في وسط البحر، كان معنا واحد mineur، عيط لوالديه، مشينا واحد قريب 70 ساعة، طحنا ال moteur en panne في ال large، souffrance. بصح سييت انا في 2014 وصدقت لي، عندي 3 شهور برك ملي عاودوها هبطوني. كيفاش عاود هبطت لبلادك؟ درت dégâts تما. واش درت؟ درت كاسيت حانوت تاع النواظر انا وصحابي، وحكمونا وبعتونا. على عليك. الله غالب. احمد، انت تاني حرقت؟ نحرق مستغانم. ايه. عيط لي واحد صاحبي، قال لك واحد ويتم مستغانم 7 ملايين الواحد. طلعت انا وثلاثة صحابي، رحنا في 13 في واحد ماشي بابور، فلوكه صغيره. بصح دوك كنت بان لي حرقه نروح، ما نحبسش بقى، كان يبان لي واحد هكا ولا غير. شكون ابي، يعني وش هو الراي ديالك على هذه الحكاية ديالهم؟ انا حاجة يعني نقول لك، c'est choquant. الانسان لازم يدير روحه كما نقول، ما يكونش اناني، يدير روحه في بلاصتهم، ما يدير روحه في بلاصة انسان perd espoir كاع. Parce que انا في la chanson تاعي نقول les kamikazes تاع البحر داروا contrat مع القبر، والقلب ولا antibarre، نصدموا في وسط البحر، القلب يخبط مشوكي كيف كي تفكر يماه ينضر، طيح له هذيك الدمعة، mais بصح c'est trop tard، impossible يولي ما راهوش راكب في car. الغربة بنت المحنة تشعل في القلوب النار، même تروح دير تاويل ما تعيا تولي للدار، ولا اخرتها موت روحوا لمولانا القهار. يعني يحليل هما تاني، الانسان برك يدير certain réflexe في مخه ويقول انا رايح vers un suicide كما قال. زي يعني كاك سمعت دركا بحكايتهم. شو نقول لك انا، يحسن عونهم. انا ماشي غير هذو، انا بزاف ناس مساكن، راني نشوف الدنيا راهو كاتلهم الزول الفراك والدخان، ما عندوش باش يشريه، وش يخمم مخلوق؟ يخمم. هذا ماشي يعني سبب باش يروح يريسكي ياكلوا الحوت، لا؟ الله غالب، الله غالب، هذه هي. بصح كاين، قلت لك كاين نظام في هذه الحياة هذه، الانسان لازم ينظم روحه. باش انا نحرق كما يقول لك نروح نموت في البحر، ما نقدرش نحرق في البحر، ننظم روحي، نشوف ناس يعاونوني، نشوف هكا. هيا ايوا. إيه. مروان. الفيزا، وكيفاش تجيب فيزا يا حفي يماك؟ فهميني، فيزا في البلاد هذيك كيفاش يعطوها لك؟ معليش، مثلا واحد يروح يحوس، يعني كل مواطن عنده حق باش يروح يسافر. ما كاش، ما يعطوكش فيزا. يعاود يولي، صح، تعاود تولي لبلادك. ما يعطوكش فيزا. ما يعطوكش فيزا، parce que علاه؟ انا ضد هذا الشيء. انا normalement كان جيت مسؤول في هذا البلاد نخلي les jeunes تاوعي كاع يروحوا l'Europe يخدموا، وما يموت في الطريق ولا يموت بالجوع، يموت في البحر. سهلوا لهم الامور، كاين les jeunes مساكن راهم ضايعين. صح. حنا حنعملوا une petite pause، d'accord؟ ندوزو le clip تاع ابي، الكليب هذا اللي غنيت على هذا le sujet. بعد الفاصل نعاودو نولوا. حويصه في البابور. مشاهدينا. ما تزابوش، بعد الكليب عندكم ما تشوفوا. انا كنت شافونا من دونا اسبانيا. اخو كنت شافونا من نروحوا اسبانيا. اسبانيا ولا توصل vite vite من لا لا، احنا ندوروا به غير هنايا، واش بيكم؟ والله نروحوا اسبانيا. شحال دير من اسبانيا الرئيس بعدا بيناتنا؟ 7 سوايع، 7 سوايع. ماشي حاجه. عندنا 1500 وصاحبي، والله والله. روح تريح يا اخو. لا بو l'essence. روح تريح، روح. واش كاين؟ روح تريح. ما كاين والو، انا جبني البابور انا يا اخو ما روح ريح عليه، روح روح ريح عليه. دوك نريح دوك. ريح عليه صاحبي، ريح عليه، عندي mission تورنيها وندخل. معليش، دوك غنديرو mission ولا ما نروحو اسبانيا. ريح عليه. jeunes. بصح انا ما نروحو اسبانيا. Jeune مروان. معليش، انا نهضر معاه، انا راني نهضر معاه. روح، ما تهدرش معايا، ما عندك حتى هضره معايا، روح ريح، اقعد لهيه. بصح علاش راك تهضر معاه هكذا؟ راني نهضر معاك يا اخي، normal، راني gentil. انا ما تهدرش معايا، روح اقعد ليه، ما تهدرش معايا. قلت لك نعطي لك 1000 يا ما اخو. تعطينيش 1000، روح بيا من تايا وحدك، ماشي تاعك. Jeune، معليش معليش، جيت قعد. احمد، عطني هذاك sac à dos. نعم. والو. شنو هذا؟ استغفر الله يا ربي، دخت على بالك حنطيح. يرحم في يمك، يرحم بابك يا اخو. روح. يرحم في والدك. ليه؟ والله غير عندنا 1500، غير نعطي لك 1000 والله. تعطينيش 1500، روح. استنى استنى دقيقة خويا، صلي على النبي، صلي مانيش على النبي. نهضر معاك. لا لا، سقسي. مانيش نهضر سقسي. معاك، مانيش نهضر معاك. سقسي. ما تهضرش معايا. راك حاب تروح هكا منك sérieux؟ لا، ما نروحوش هكا. انت مريض من راسك. علاش انا مريض من راسي؟ انت مهبول. بالعقل. روح تقعد، روح روح تقعد. Ça va pas. ما تهدرش معايا. الرئيس روح. إيه، روح، وين تروح؟ اللي يسوق بينا. ما تهدرش معايا. وصلنا. ايه، وصلك l'essence الطريق، ما وين نديك؟ البحر بدا يتهول. صاحبي. عليه، روح. عندك la boussole GPS. ريح. او كاين les gardes-côtes هنا، شوف نروش. نخرجوا. نروش برك هكا، les gardes-côtes يجوا. كاين يجوا. والو، دوك يقلع، دوك يقلع. انا déposer بيك plainte خو، انا déposer بيك plainte. صح، معليش. شحال راك calme يا الزاهي، شحال calme، ان شاء الله برك تبقى هكذا. دوك نهضر معاك، دوك نهضر معاك. جايبه عباد من فيسبوك تقعدي بيا. بصح علاش يا اخو؟ علاش؟ يرحم في يماك يا اخو، يرحم بابك يا أخو. روح، انا ما خدمش حراقه، روح تقعد ليه. معليش معليش، انا ماني ندير والو، ماني ندير والو، ماني ندير والو خويا. انا البابور والله ما يزيد يولي. تقعد ليه. شنو نروح الرياض؟ ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو. لا تحوس تفهم واش عندي بال sachet. مش عاوزها، ما فيش عاوز يسوق. حب يروح حب يروح. وين يروح؟ حبس ايه. اقعد ليه، روح. واش عاوز jeune؟ واش كاين؟ حبسه. اسمع اسمع، واش حاب؟ واش حاب؟ اقعد ليه. واش راك حاب؟ واش خليني نهضر معاه، اسمع. يكمل بينا عاود يجيب. وين يعرف يسوق هذا؟ هو انا شوفه. وين تحب تروح؟ وين تروح؟ انا مسؤول عليهم، انا مسؤول عليهم. مسؤول عليهم، جيبهم. نهضر معاك، استنى نهضر معاك. واش دير؟ واش دير؟ اسمع، واش حاب دير؟ واش حاب دير؟ خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك دقيقة برك. يرحم والديك. L'essence. والله غنحاول ال sac، كيف ال sac اللي كاين هنا. حرق روحك والله. روح روح رايس، يرحم والديك روح. والله غير يحرق البابور ولا غير. استنى نهضر مع السيد هذا، استناني نهضر معاه. تهضرش معاه. خليه يهضر، خليه يهضر، خليه وانا يهضر. الزاهي، واش الزاهي هذا؟ وين فهمت؟ رانا كان ولا غير كتف وين يرجع. اخرج اخرج، كمل من اخرج، ولا غير شعلك. يهضر معاهم يا شريطي شريطي البابور. إيه، راح صح راح. شريطي، يقول لهم حاجه. انا نقيسو دوك، نقيسو على بالك. يرحم يمك دير حاجه، عاوني، انا رجالي، عاوني عاوني عاوني. والله غير شعلو. عاوني شريطي. جيبو جيبو هنا. والله غير شعلو. عاوني فيه، عاوني فيه شريطي، عاوني فيه شريطي. بريكي صاحبي عنده. عاوني بريكي فيه شريطي. عنده briquet صاحبي، عنده briquet. شعل شعل في عمك صاحبي. اشعل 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 اشعل، خليه يشعل، خليه الراجل ريح. نحي يدك. شريطي. نحي يدك. نحي يدك من هنا. نحي يدك، ماشي تحرق. فرجني فيه. تحرق الناس، تحرق هكا. تحرقوا هكا. العب بليس، بلع فمك، بلع فمك، نحي يدك ريح. نحي يدك، نحي يدك. تحرك هكا، زيد قلنا لي نقطعك. ونروح يديماري، كمل بينا. نحي يدك من هنا. نحي يدك. جبد لي. نحي يدك. فرجني. تحرق انت، تحرق انت، تحرق. فرجني فيهم. او يضرب، او يضرب. فرجني فيهم شريطي، شريطي، فرجني فيهم. نحي يدك، نحي يدك. امجوني كارت. نحي يدك. نحي يدك، نحي يدك، ما تمسني. انا شاد. نحي يدك، نحي يدك، انا اضربك. فرجني. نحي يدك، نحي يدك. نحي يدك من نقطعك، نحي نحي يدك. يدك. فرجني فيهم شريطي. امشي. نحي يدك. يا زاهي خلاص. يا بابا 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 يا الزاهي، غير الضرب معاك يا ودي، ما كاين والو، هذه غير الكاميرا المخفيه، تحويسه في بابور. Le message تاع الفنان زاهي شرايطي واش يقول؟ شنو نقول لهم؟ نقول لهم عيب عليك تايا. معليش، ننصح خاوتي، نقول لهم الانسان باش يروح يحرق ولا ي suicide حرام، وربي ما وصلناش على هذا الشيء. كي يحب يروح l'Europe ولا حاجة ينظم روحه ويدير فيزا ويروح بقدره ويجي بقدره، parce que لا في العالم partout واحد ما يحبنا احنا les Algériens، وكي نخرجوا نخدموا منظمين وندخلوا منظمين هكا في بلادنا. كاين اللي في بلاده راه ما قاسهاش، كيف حبيت يخرج l'Europe ويقيسها؟ انا بليس، انا بليس، ويحيى بلادنا وتحيا الجزائر، والخبزه راهي هنا في الجزائر. يعطيكم الصحه، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير.